واش جماعه معكم لامين، مرحبا بكم في هذا الفيديو. راح نحكيو اليوم على واحد البنادم يتخايل بزاف ومريض نفسيا على حسب واش نقدر نشوف. اولا حبيت ندير لا ريمارك بلي فيسبوك بيزار بزاف مع القوانين تاعو. فيسبوك مهبول مرنك من جهه انا يبانيني سمانه كي نبارطاجي تصويره بلاغ هكذايا اللي نورمال ما تقيس حتى واحد، ولا ندير كاش كومونتير هكذا شويه عيان، بصح ما مطول يخلي بنادم يدير لايف ويكمل اللايف تاعو مئات الناس يشوفوا فيه، وين يعذب حيوان هكذا وهو حي ويقتل فيه والدم في اللايف وكذا الى اخره. فيسبوك مرنك بزاف من جهه هكذا، لا حاجه تزلق هكذا دبانه تقتلها محشيت لك، من جهه واحده اخرى ارهابي تيروريست نورمال. خليه حكيت على سوجي مماثل لهذا السوجي العام اللي فات، وين بنادم كان يدير هكذايا ثريتس هكذا وتهديدات اونفير لي زانيمو، اونفير البنات، اونفير الناس، راك فاهم. وين كان يبارطاجي تصاور تاع الحيوانات اللي معذبين هكذا ويعذبوا فيهم، ويقول لك انا ونحكمها وندير لها هكذا وقطع ندير لها هكذا. حكيت على بنادم من هذاك النوع. هاد الخطره كاين بنادم واحد اخر اللي دار لايف البارح ولا الاول البارح مانيش سير وقتاش، وهو يستمتع بتعذيب قطه صغيره هكذايا ويدير فيها اللي ما يندارش، ومع الاخر زعما شرب دمها هكذا. واو، هاد الانسان نون سولمون يتخايل بزاف بصح مريض نفسيا. انا عندي دوك شويه نقرا لكم البوبليكاسيون اللي عرفت منها هاد السوجي هدايا، نقراو واش مكتوب فيها ومن بعد نزيدو نحكوا شويه في السوجي اكثر. وشنو حبيت برك ننبه واحد الكوتي هو تاع الناس تانيك مرن كاين الناس شغل انت دير قيمه لبنادم كيما هذا، تشوفو داير لايف يعذب في حيوان في بلاصه ما تسينيالي اللايف وتزيد تسينيالي البنادم هذاك الفيسبوك، انت لا تدخل وتريح تشوف في اللايف ولا تبارطاجيه مع اصحابك، حتى من بعد بواحد طلعوا ولاو المئات يشوفوا هكذايا ويكومونتيو في اللايف ويقولوا له لا بس ما ديرش، ولا يقولوا لا كذا. راك تعرف لي كومونتير تاع الناس، وانت كي تدخل اللايف واش راح تكونتريبي كي تبارطاجيه ولا تدخل تشوف، انت كيجوز عليك عفسه هكذاك. نورمالمون خدمتك الوحيده هي تكون انك تسينياليه الفيسبوك، باسكو اذا تسينيالو راح سيستم اوتوماتيك تاع فيسبوك يديتيكتي بلي كاين عفسه اللي تفيولي اللي اسمه كوميونيتي جايد لاينز تاع فيسبوك، اوتوماتيكمون يبلوكي له اللايف ويبلوكي له الكونت تاعو. ومادام السيد دار لايف باش يعذب قطه هكذا، حاب الناس يشوفوه، حاب يجوا الناس يشوفوه. عنده بروبلام تاني، كاين بزاف لي بروبلام اللي عنده، هذا واحد فيهم تاني. وين ماذا به الناس يشوفوه هو يدير في افعال مثل هذو، بصح ما يقدرش يديرهم اون لايف، راك فاهم يعني اون ديريكت فاس فاس، باسكو على باله واش يصرالو، بصح يديرها لك فيسبوك وين لايف يجوا يشوفوا الناس. كانوا يدخلوا بيسك ما حبسولوش اللايف تاعو ومشى بما فيه الكفايه باش الحق لي باج وباش الناس عبالهم واش كاين. معناتها الناس اللي كانوا يدخلوا يشوفوا ما كانوش يسينياليو، ما كانوا يديروا والو، كانوا يدخلوا يشوفوا وخلاص. وهادو ما يصلحوش. يعني كان عباد عندي عباد مرنكين، عباد مهابل تانيك، واش تدخل تشوف وتكومونتي له وتقول له بركه باش واش دير له، لا حتى معنى. البيبليكاسيون من هذا لاباج اسمها BCHEDZ، قال لك في الليله الماضيه قام مراهق بن بسكره يحمل اسم موحي زيتوني وزادوا حطوا فيسبوك تاعو بتعذيب وذبح قطه وشرب دمها المباشر في الفيسبوك. وكاين هذا التصاور تصويرات دوزيام هذه ما قنعتنيش بلي هذا ولد I mean لوك ات هيم. بعد كاين هذه حكم مقسم بين شنو راح نفلوي بعض الاجزاء من هذا التصاور، باسكو يوتيوب ما حلبكش في هذه العفايس، يبلوكيك ديريكت. قال لك واحد الحلوف حاجه الحلوف البارح دار لايف يعذب في قطه، حشلها ودنها، دار لها فوقها الملح، الله وراهم يقولوا ذبحها، انا ما قدرتش ندخل نشوف. دوك اللي تفهم هذه الامور اذا نقدروا نشكيو به الى اخره. وين تقدر تشكي به؟ تقدر تباصيه كاع نورمال. فك هاوليك الكونت تاعو على حساب الشوفه راهو وي يعني حطيته اون سون فو. اخر مره حكيت على سوجي كيما هذا الناس جاو سبوني انايا، لا وعلاش وقت في الانسان، وكاين عباد يقولوا لي لا ويلعب ويقصر برك. شتو القصره وين تلحق؟ لا ويقصر برك ويبارطاجي بلي راح يعذب قطه، هذا فتح لايف ويعذب ديريكت. زيدوا يقولوا لي يقصر باسكو من بعد تروح من تعذب قطه لا فيس واحد اخرين، من بعد كيدير دي بروبلام في الحومه ولا في البلاد ولا عفسه هكذا، وين يدنا لبنات الناس ولا يدنا الدراري صغار ولا كش ما يدير لهم، باسكو طاع الطوش هذا يبدا غير بالعقل، حاجه صغيره بدا تطلع باسكو عنده بروبلام هنايا. يفو كومبروندر، لازم تفهم بلي عنده بروبلام هنا في مخه. يبدا مع كي يولي يدنا الناس نقولوا ستان بروبلام، لازم الدوله دير كاش حاجه، راك شايف. وحنا نستصغروا مثل هذا الامور هادو، وين عندهم قطه نورمال، قطه ماشي بنادم، قطه ما تحسش،
نورمال. كاين عباد يحيروني كيش يشوفوا الحيوانات، يشوفوهم ماشي كائنات حيه، يشوفوهم لي زوبجي هكذايا، ويقول لك نورمال راك تبكي على قطه، واش بيك نورمال قطه دبها غتك داقتلك نورمال. نو مش نورمال، هادو كائنات حيه هادوما يحسوا كلش كيما الانسان. وشنو ذنب هادوك القطه هذيك يحكمها بنادم بغل كيما هذاك يبدا يعذب فيها؟ هذا الانسان لازم يدخل السبيطار مهابل، يجوز كلكو موال تماك حتى يتسقم شويه عقله. هذا خصو المعاونه، هي نيدز هيلب هذا البنادم هذا، باسكو ماهوش في كامل قواه العقليه، راهوك مخلط او مخربط في راسو، يدير عفايس مرنكين، غادي يتخيل لي سي تخيلات. انا فامبير، انا نشرب دم القطه، انا يا جدك ذبحها هذاك نفرغ دمها نشرب دمها انا اون لايف، انا فامبير. انا لا ماك فامبير ما والو، راك طفل صغير بهلول دراري اللي عنده مخيله واسعه جدا هكذا، يتخايل وطايح بايش مصاص دماء. انا يفكرني في واحده وقت معاها واحد الوقت، يا رب ينفاز وتجوزك. هذا ما كان، ما انت طفل صغير شايد موس بطاطا ومخيله واسعه جدا وتتبهلل. قريت بزاف لي زيستوار، قريت واش من قريت هذا، قرا هذا، شفت بزاف افلام هكذايا تاع الخوف ولا تاع لي فامبير ولا، وتاثرت بهم. راك حابه القطوطه وشرب دمهم. القط ما يستاهلش كاع هذاك العذاب على جال ما نعرف واش من العباد اللي حقروا كي كنت دراري هكذايا، باش من بعد انت تكبر مرنك في راسك وتجي تخلف في قطوطه وحيوانات وما نعرف. عباد كيما دوما لازم لهم سبيطار مهابل، ماشي الحبس ولا الضرب ولا خطر. فايس دوك اولا ما ينفعوش معاهم، وثانيا ماشي بلاصتهم من تماك، باسكو هنا بدينا بحاجه خفيفه دوكا هكذا تعدي بحيوانك، بصح لازم لهم سبيطار مهابل. واذا تحرش بلا سيتوياسيون هذه وتتمسخر بها وتقول تضحك، يجيك الضحك قطه داروا عليها ضجه نورمال، عذب قطه هكذا، بس انت انسان ما عندكش ذره تاع رحمه في قلبك، هذه وحده، ما عندكش ذره احساس في قلبك، هذه اثنين. وكاين اللي يفتخروا بهاد العفايس، انا ما عنديش احساس وما عنديش رحمه، انا فور انايا، الور كو لا الدنيا ما تمشيش هكذا، ويلفو با تمشي هكذا الدنيا شريك. وناس مثل هذوما وناس اللي يشجعوا على مثل هذه الافعال، وما من الناس اللي يقول لك بلي هذوما سي ريان جيتو معليش خلاه، راهم كاع مشاركين في الديكريم هذو، باسكو سي ديكريم تاعك. حيوانات كائنات حيه يتنفسوا ويفونكسيونيو كيما البنادم ويعيشوا كيما البنادم، واش تروح انت تبدا تعذب فيه وشرب له في دمه وتتخايل عليه واش ذنبه، وبلا ما ندخلوا في الكوتي ديالنا نبدا نقول لك حرام وكذا الاخر، على بالي وعلى بالكم وعلى بالنا كاع الناس المدينه والمسلمه، على بالهم الدين واش يقول على مثل هذه الافعال، ما كان لها نتعمقوا فيهم. راك باش نقول بلي تبدا هكذا، تبدا بقطه بعد تولي الكلب، بعد تطلع حتى البنادم، راك فاهم، يبدا هكذا تخمم السيكوباثي هذايا، نبدا نقعدوا انيوري حتى وين بنادم هدايا الدراري هذايا كش ما يدير عفسه كراف بزاف، وين تنفح له وتضرب له في راسو، باسكو مهبول الله غالب، ماشي يخمم كيما الناس، هذا ما عندوش عقل، ضرب له في راسو يروح يخطف طفل صغير ولا كش ما يبدا يدير له تاني، يبدا يشرب له في دمه ويذبح فيه والاخر والى اخره. المهم حبيت نحكي على هذا السوجي هذا باسكو عباد كيما هذوما لازم نشعلوا الضوء عليهم باش نقولوا ونخبروا العباد وشو صاري من حولهم، والانسان هذا لازم يروح سبيطار مهابل من الاخر، باسكو عفايس كيما هذا ما لازمش يجوزوا تحت الرادار. هذا ما كان. سلام.